السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، متابعينا ومتابعين رويال فرنتشر ستورز المصرية. الفيديو ده بتاريخ يوم 1/11/2022. عارفين حفلة بعد الساعة 12؟ احنا لسه بنقول بسم الله الرحمن الرحيم، ولسه هنبدأ حفلة بعد الساعة 12. يا جدعان، انا هقول لكم على حاجة بصراحة. احنا اللي حطينا نفسنا في الزنزانة. احنا اللي حطينا نفسنا في الزنزانة دي ايه؟ زنزانة العمل الدؤوب. حد يسمع عن حاجة اسمها العمل الدؤوب؟ ايه هو العمل الدؤوب بقى يا باشا؟ العمل الدؤوب بقى يا باشا ان احنا لا نهدأ ولا ننام حتى نحقق ما نريد. لا نهدأ ولا ننام حتى نحقق ما نريد. اللي هو ايه بقى يا باشا اللي احنا عاوزينه؟ اللي هو يا باشا احنا عايزين نبقى رقم واحد على اليوتيوب بإذنك يا رب، وهيحصل، واحنا وراها لحد ما تحصل، في الأساس المستعمل، وفي الأساس كسر الزيرو، وفي خدمة الناس، وفي الشغل لمصلحة الناس. شغل ما بيخلصش، صبح وليل، مفيش نوم. اقسم بالله العلي العظيم يا جماعة، احنا ما بننام. احنا ما بننامش من الشغل اللي احنا بنعمله لحساب الناس صبح وليل. افضل خامات وافضل انواع، وبأقل امكانيات، وبأقل سعر، وبأقل اسعار. متوفر معانا دواليب فرداني، متوفر معانا اوض نوم. كلمنا النهارده حبيبنا حد من اسيوط، ربنا يا رب يكمل لك على خير، وتكون الغرفه البومبي من نصيبك. يا رب يكمل لك على الف خير، وتكون الاوضه البومبي الجميله دي من نصيبك، ويرزقك يا رب ويوسعها عليك ان شاء الله. في انتظار تليفونه بكره باذن الله. مش عايزين يا جدعان بالله عليكم، خلينا نبدا الكرنفال، وخلينا نبدا المهرجان بلايك وسبسكرايب وشير. علشان ايه؟ علشان نوصل لاكبر عدد ممكن من الناس، وعلشان نكون سبب في خدمة اكبر عدد ممكن من الناس. لان معلش يعني اللي بيخلي همه الفلوس، رقم واحد. ربنا سبحانه وتعالى بيجعل الفقر بين عينه، نفسه بيبقى قصير. واللي بيخلي همه حاجة أكبر من الفلوس، وحاجة أهم من الفلوس، وهي خدمة الناس، وهي هي زي ما تقول حل أزمات وحل مشاكل للناس. ربنا سبحانه وتعالى بيخلي الفلوس تجري وراه، واحنا ده بيحصل معانا. ألف حمد وشكر ليك يا رب. حاجات احنا ما كناش نحلم بيها اتحققت. محلات اتفتحت، مخازن اتفتحت، ايجارات بتدفع، مرتبات ناس بتدفع، يوميات بتدفع، شركات شحن وشركات نقل بنتعاقد معاها وبتشتغل. ده كله علشان نخدم اكبر عدد ممكن من الناس. شغل صبح وليل، اقسم بالله مفيش نوم. الحمد لله على نعمة الشغل، الحمد لله على نعمة الجمهور، الحمد لله على نعمة المتابعين، الحمد لله على نعمة الشركاء. ألف حمد وشكر ليك يا رب. مش عايزين ننسى يا جماعة اشتراك في القناة، مش عايزين ننسى لايك، مش عايزين ننسى نوصل صوتنا لأكبر عدد ممكن من الناس. منتجاتنا حلوة الحمد لله، ورخيصة بقدر الإمكان. مش عايزين ننسى بالله عليكم رقم التليفون 011-294-422-838. كل اللي انتوا شفتوه ده كله مستعمل وكسر زيرو، حاجات مستعملة وحاجات كسر زيرو. في شارع الترول في المطرية، شارع حيوي جدا يا جماعة على فكرة. شارع الترول دوت وشارع مشهور جدا، واحنا ان شاء الله قادرين ان احنا ناخد صناعة الموبيليا وصناعة الاساس وخدمة الناس من خلال الشارع دوت لحتة تانية بإذنك يا رب. احنا عملنا ده بالفعل، وقادرين ان احنا نعمل اكتر واكتر.
باذنك يا رب الكلام دوت. وشكرا جدا ليكم، مش عايزين نطول عليكم واسفين جدا للاطاله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.